بيكم باول فيديو اللي على اليوتيوب. طبعا فيديو اليوم راح يكون فيديو ترفيهي، اللي هو الفرق بيننا احنا وبين تصرفاتنا من كنا بالمدرسة الابتدائية وشلون صرنا وتغيرنا بالمدرسة الثانوية او الاعدادية. ولا تنسون تشتركون بقناتي على مود تشوفون الفيديوهات الجاية، وتنطون like، تكتبون رايكم بالكومنتات واقتراحاتكم للفيديوهات الجاية. وبلا ما اطول بالحكي خلونا ننتقل للفيديو. قلم احمر. اصلا عادي واحد يكفي. الأصفر. برتقالي. هسه وردي أبو البنفسجي أبو اللمعة. باكر عندي امتحان. باكر عندي امتحان عربية. لا وأخيرا ما أصدق أخذت 50%، وأخيرا نجحت. أخذت 9 من 10. أخذت 9 من 10. ياي فرصة، وأخيرا وقت الأكل. فرصة، ياي وقت الأكل. أنا نسيت أسوي الواجب، بس باكر أجيبه أو بعد باكر، أو ما راح أجيبه من الأساس، عادي. حتى نسيت، أنا نسيت الواجب، بس باكر راح أجيبه باكر، بس لا تخبرين ماما ولا بابا، راح أجيب الواجب باكر أكيد. وبهذا نكون وصلنا اليوم لنهاية هذا الفيديو. اتمنى ان عجبكم، ولا تنسون تنطون like وتشتركون بقناتي على مود تشوفون الفيديوهات الجاية. وشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.